ابشر. الله ان كانها قريبه. يقول انا احمد الله نعيش بعافيه وبهدوء، ولو لحقنا من الايام هم وملل، تمر الايام باللي جو واللي غدا، واهم حاجه ما نمشي في طريقه أزل لي أصحابي اللي مشوا بشويش، واللي عدوا واللي وانا استغفر الله تقل جاهم شلل، يلا عسى الثالث من اثنين يصبح فدو، الاثنين دون المواقف ما لحقهم كلل، اللي قعد ما وجد والصاملين وجدوا بالوقفة اللي ما هي وقفة ريالة وهلل، امدح على الطيب امدح على الطيب واستنكر على من حدا وعن سكة الطيب، مدري ذل ولا ذلل، اللي من حبالي يلعد القراح وردوا يا مطيب حلوقهم من قبل تطعم بلل، ماني معاتب نقى صدري ولو وجحدة، ولملة شامخة من فوق كل الملل، ترابط المجتمع يشبه خيوط السدو، لن حلت خيوطها تنبيك بأمر جلل، لا تجمع الناس وتقول انظروا واشهدوا، تقص الأسباب واعرف وين طب العلل، ما هو خلل كان جاتك طعنتك من عدو، لكن من محزمك طعنتك هذا الخلل. يا سلام، سلامتكم. صح الإبداع يشهد عليه قول الشاعر: وظلم ذوي القربى أشد.